Alors on passe maintenant pour le cas où le transport est assuré par un tiers transporteur. Un tiers transporteur ça veut dire هنا غيكون التدخل ديال واحد لونتربريز ثالثه لان في لي كان اللي شفناهم في الاول تيكونوا غير دو يعني الفورنيسور والكليون ديالو. مي هنا غيدخل ان تيير hein, transporteur ça veut dire غتدخل معاهم une société de transport. في هذه الحاله بالنسبه لينا لا الكليون لا الفورنيسور بجوجهم ما عندهمش يعني لي مويان دو ترونسبور. اذا غيلتجئوا لواحد السوسيتي دو ترونسبور اللي هي غتكلف بالترونسبور. سي بيان. الوغ في هذه الحاله غنكونوا اون فاز ديال دو كا بوسيبل. سوا غيكون عندنا لو كا دو ديبور او بيان لو كا دو فورفي. وحنا خصنا نعرفوا لا ديفيرونس اونتر لي دو. الوغ غنبداو بعداك بلو كا دو ديبور. Dans ce cas, on parle de port récupéré. Alors dans ce cas, on parle de port récupéré. يعني transport اللي غيتسترجع. حنا غنفهموا علاش غيتسترجع، علاش تنسميوه transport récupéré. Ou bien frais de port déboursés. من هنا جات الكلمة ديال ديبور. Ça veut dire déboursé. يعني استرجعناها tout simplement. Déboursé par qui? Par le fournisseur. يعني تيسترجعوا الفورنيسور pour le compte de son client. من عند le client ديالو. C'est bien. وعلاش؟ علاش هنا le fournisseur غيسترجع le transport من عند le client ديالو. C'est bien. Alors علاش؟ لأن le fournisseur paye تيخلص les frais de transport au tiers transporteur. ما نساوش حنا ديما راه حنا في الحالة اللي transport à la charge du client. C'est-à-dire الكليون هو اللي يخلص، ولكن هنا شنو تيطرا؟ le fournisseur تيخلص للسوسيتي دو ترونسبور، داك لو تيير ترونسبورتور تيخلصوا الفورنيسور ومن بعد تيريكوبيريه تيسترجعوا من عند من عند لو كليون ديالو. داكشي علاش نهضروا على لو بور ريكوبيري او بيان ديبورسي. سي بيان. اذا هنا عندنا جوج ديال لي زيتاب. ليتاب الاولى الفورنيسور تيخلص الترونسبور للسوسيتي دو ترونسبور ومن بعد الفورنيسور تيسترجع داك الترونسبور اللي خلصوه من عند لو كليون ديالو. Alors, le fournisseur paye les frais de transport au tiers transporteur et demande au تيطلب من الكليون ديالو de le rembourser باش يخلصو يرد ليه فلوسو. مي هنا الفلوس اللي تيطلب الفورنيسور من الكليون رجعها ليه هي نفسها اللي يخلص للسوسيتي دو ترونسبور، يعني ما تيزيد عليه حتى ريال. سي كلار. بور سا اون دي de le rembourser dirham pour dirham. درهم بدرهم. يعني داكشي اللي خلصو للسوسيتي دو ترونسبور هو نفسه اللي تيسترجعوه من عند لو كليون ديالو. الوغ هنا اون ريزومي تنقولوا بان لو ديبور سا كوا؟ سا فو دير بان لو ديبور لو ترونسبور est récupéré dirham pour dirham. Le transport est récupéré dirham pour dirham. يعني استرجعنا ترونسبور درهم بدرهم. نفس المونطون اللي خلصنا للسوسيتي دو ترونسبور هو نفسه اللي تيخلصو الكليون الفورنيسور ديالو. سي كلار. داكشي علاش تيتسمى ديبور. Alors, dirham pour dirham des frais qu'il a payé à sa place لأن هو غير خلص بلاصتو. سي بيان. بحال هنايا الكليان طلب من الفورنيسور انه بلاص ما هو الكليان عادي ديبلاصا انسي دو سويت صافي الفورنيسور يتكلف بالترونسبور وداكشي اللي خلصو يخلصوا ليه لو كليون ديالو. سي بيان. اذا هنا بالنسبه لينا لو فورنيسور تيكون غير ان انترميدير، غير واحد الوسيط بدون ارباح. يعني وسيط بدون ارباح في الترونسبور، وسيط بدون ارباح، يعني ما تيربح حتى حاجه في هذا الترونسبور هذا. الوغ بالنسبه هنا الفورنيسور الهدف ديالو هو انه غير يبيع السلعه ديالو، اما الترونسبور راه داكشي اللي خلصو تيسترجعوا من عند لو كليون ديالو. بيان. الوغ في هذه الحاله الا كان عندك لو ديبور سا فو دير لو ترونسبور اي رومبورسي ديرام بور ديرام. Qu'est-ce qu'il faut faire بالنسبه لي زيكريتور؟ Chez le fournisseur, il doit constater dans sa comptabilité les frais de port qu'il paie au transporteur de la manière suivante. هذه بالنسبه لينا les frais de transport اللي يخلصهم الفورنيسور للسوسيتي دو ترونسبور. لان الفورنيسور من يخلص اون سوسيتي دو ترونسبور راه بالنسبه لي اون شارج لان يخرج الفلوس باش يخلصها. سي كلار. الوغ ديك الفلوس اللي يخلصها on doit débiter le compte 61426 transport sur vente. سي كلار. عقلتو بالنسبه لو كليون درنا ترونسبور سور اشا، ولكن هنا حيت الفورنيسور خلص هاد الترونسبور باش يبيع السلعه ديالو ماشي باش يشري. الوغ هنا خصنا نركزوا مزيان لان هنا الفورنيسور باغي يبيع السلعه ديالو وخلص ترونسبور. اذا هنا في الحاله عندنا تنستعملوا لو كونت اللي هو ترونسبور سور فونت، ما تيبقى اون شارج لان الفورنيسور خلص راه خرج الفلوس هنايا. بيان. الوغ اون دوا ديبيتي لو كونت. هذا بالنسبه لينا ليكريتور اللي غيديرها الفورنيسور مع السوسيتي ديال الترونسبور. سي بيان.
on doit débiter le compte transport sur vente. Et on doit débiter, puisque on a une charge, c'est normal, on doit débiter le compte aussi état TVA récupérable sur charge. État TVA récupérable sur charge. Et bien sûr, on a une charge. وفي الكريدي غيكون عندنا الموين دو بايمون اللي خلصنا به. انا دابا تنهضر اون طونك فورنيسور. غيكون عندنا الموين دو بايمون اللي خلصنا به السوسيتي دو ترونسبور. عطينا اسبيس راه كاس، عطيناها شيك راه بونك، ما عطيناها والو، غتبقى تسنى، راه غنديرو فورنيسور اللي هو لو كونت ديال الكريدي. بيان. Alors notez bien. Le taux de la TVA dans ce cas est de 14%. هنا تنخدموا بلو طو العادي اللي هو 14%. علاش؟ لان هنا تنتعاملوا مع اون سوسيتي اللي لاكتيفيتي برينسيبال ديالها هي الترونسبور. سي كلار. الوغ ماشي بحال لو كان اللي شفناه قبل، بالنسبه لنا الترونسبور كان غير اكتيفيتي اللي هي اكسيسوار. لا، هنا تنتعاملوا مع اون سوسيتي دو ترونسبور اللي بالنسبه ليها لاكتيفيتي ديال الترونسبور هي لاكتيفيتي برينسيبال. بور سا غنخلصوا ليها في الترونسبور 14%. ما عدا كما قلنا ديما الا كان ترونسبور فيروفيير ساكلا هذاك راه تيكون ب 20% في كاع الحالات. واضح؟ بيان. الوغ هذا بالنسبه لنا الحاله الاولى. غنشوفوها قبل ما ندوزو لي زيكريتور الاخرين باش نبقاو غاديين مع لي زيكريتور و لا كونطابيليزاسيون ديالهم. ندوزو ليكزومبل ديالنا. Exemple. Le 10/5/2011, l'entreprise Psy a contacté CTM. C'est une société de transport. 7e, اللي تنقولوا حنا بالدارجه ديالنا 7e. C'est clair? Pour qu'il assure le transport. Il va assurer le transport des marchandises. Alors هنا كاين fournisseur ou client ou كاين CTM اللي هي société de transport. اذا هنا صافي تديتيكتي انت في اين حاله. اذا هنا بيسكو كاينه اون سوسيتي دو ترونسبور غنكون اون فاز ديال دو كا، يا غيكون عندي ديبور يا غيكون عندي فورفي. سي كلير. وحنا يلاه شفنا دابا الديبور. بيان. لو ترونسبور دي مارشانديز فوندو ا سون كليون لونتربريز غاما. مزيان بسي باع الغاما، ولكن اللي اسورا ترونسبور هو واحد لا سوسيتي ديال ترونسبور اللي هي سي تي ام. سي بيان. لو 15/5/2011 Psy envoie à son client Gamma la facture numéro 19 correspondant aux marchandises vendues. Alors les deux factures se présentent comme suit. Bien, حنا دابا غنديوها غير في هاد الفاكتور الاولى. سي بيان اللي غنشوفوها هنا. هاد لا فاكتور الاولى اللي صيفطاتها سي تي ام يعني الساتيام اللي صيفطاتها الفورنيسور ديالنا بسي. سي كلير باش يخلصها لانه هو غيخلص ليها هاد الترونسبور هذا. بيان. Alors, l'entreprise Psy a contacté CTM pour qu'il assure le transport des marchandises vendues à son client l'entreprise Gamma. إذا ما عندنا حتى moyen de paiement. كنت نقلب غير على moyen de paiement. Alors في هذه الحالة شنو قلنا خصنا شي هذا الفورنيسور Psy on doit débiter le compte اللي هو transport sur vente و état TVA récupérable sur charge و نكريديتيو le moyen de paiement. Bien. Alors أول حاجة غنبدا بها هي la date. Le 10/5/2011. C'est bien. Alors, أول حاجة غادي نبدا بها هي أنني غنديبيتي لو كونت اللي هو ترونسبور سور فونت. قلبوا عليه في البلان كونطابل. هو الحمد لله جينا كاع حداه. ترونسبور سور فونت. لأن علاش ترونسبور سور فونت؟ لأن بسي غيبيع ماشي غيشري. سا كلار؟ إذا هاد الترونسبور اللي خلصوا على المارشانديز اللي غادي يبيع. إذا هنا 61426 ترونسبور سور فونت. شحال خلص 500 درهم. C'est bien. Alors, c'est sûr بأن غتكون عندنا 3 4 5 5 2 اللي هي état TVA récupérable sur charge. لأن بالنسبة لنا هاد الترونسبور سور فونت كما تشوفوا هنا راه الكلاس 6 charge. Bien. Alors هنا 3 4 5 5 2 état TVA récupérable sur charge. C'est bien. Alors هنا غنستعملو بيسكو ما خلصناش هاد السي تي ام اذا غتبقى تسنى لان دابا حنايا بالنسبه لنا بسي راه الفورني هو الكليون ديال سي تي ام. الكليون ديال سي تي ام ما نساوش. بور سا سجلت فورنيسور لان انا غيبقى يتسني الفورنيسور ديالي اللي هو ديال الترونسبور اللي هو سي تي ام. سي بيان. الوغ بالنسبه لنا تي في ا كان المونطون ديالها لاحظوا لو طو اللي ابليكينا هو 14%. لان سي تي ام بالنسبه لنا سي اون سوسيتي دو ترونسبور. لاكتيفيتي برينسيبال ديالها اللي هو ترونسبور. اذا جاتنا 70 درهم. اذا هنا الفورنيسور سي تي ام غيبقى يتسنى 570 درهم. سي بيان. 4 4 4 1 1. الوغ هنا بالنسبه لهذا الفورنيسور هاد الترونسبور سور فونت بالنسبه ليه سي اون شارج.
وغتكون عليها ايتا تي في ريكوبيرابل sur charge. هنا ما كانش موين دو بايمون. بور سا اون ا كريديتي لو كونت اللي هو فورنيسور سي تي ام. غيبقى يتسنى حتى غادي نخلصو. بيان الوغ فاكتور غتكون عندنا نيميرو 35. فاكتور نيميرو 35. بيان الوغ لاحظوا هادو هما لي زيكريتور اللي غيكونوا عند ديما السكانر. راني تنسالي تبدا نسكاني ليكريتور لا دات، كل كونت نيميرو دو كونت ديالو، كل كونت قدامو المونطون ديالو، وعندي الريفيرونس. بيان الوغ هنا هذه لا فاكتور كما قلنا ليكريتور اللي خصها دار من الفورنيسور غادي يخلص سوسيتي دو ترونسبور. سي بيان الوغ il doit débiter le compte transport sur vente et état TV récupérable sur charge ويكريديتي الموين دو بايمون. هنا بيسكو ما كان عندنا حتى موين دو بايمون راه غيبقى ان كريدي على بسي سا كلار فيزافي الفورنيسور ديالو اللي هو سي تي ام. بيان الوغ هذا كما قلنا ليتاب الاولى فاش الفورنيسور غيخلص سوسيتي دو ترونسبور. الوغ غندوزو دابا ليتاب الثانيه من غادي يجي يحسب، يعني بالنسبه لينا هنا غيحسب الفورنيسور داك الترونسبور على الكليون ديالو، لان بيان سور من غنجي نتحاسب مع الكليون ديالي غنقول ليه غتخلص لي السلعه بعداك اللي بعت لك السلعه والتيفي على السلعه والترونسبور والتيفي على الترونسبور ساكلار ترونسبور والتيفي اللي هي على ترونسبور ساكلار اللي خلصت بلاصتك. بيان الوغ هنا غندوزو une deuxième facture qu'il envoie à son client et qui comporte en plus des ventes يعني زياده على les ventes et la TVA على les ventes les frais de transport payés au transporteur. يعني ديك les frais de transport اللي خلصناهم la société de transport و TVA ديالهم c'est sûr. غير هنا TVA تتكون ب 14%. Alors pour le transport, il doit passer les écritures suivantes. Il doit créditer transport sur vente, créditer état TVA récupérable sur charge et débiter le moyen de paiement ou bien لما خلصناهمش تنستعملوا bien sûr le compte اللي هو كليون اللي غنبقاو تنتسالوا لو كليون ديالنا في هاد الحاله هادي. Alors في هاد الحاله هادي كما قلنا on doit créditer le compte اللي هو transport sur vente, on doit créditer لاحظوا مزيان créditer le compte اللي هو transport sur vente, créditer le compte état TVA récupérable sur charge et débiter bien sûr le moyen de paiement soit خلصنا en espèces ولا chèque c'est clair. alors غيكون كاس ولا بنك ولا ما خلصناش الكليون ما خلصناش alors bien sûr ديك الساعه غنحطوها في لو كونت كريونس اللي هو لو كونت كليون باش غنبقاو نتسالوا هاد الفلوس هادي. بيان الو هنا في هاد الحاله انتبهوا الله يرضي لكم لان في الاصل فاش الفورنيسور انا اون طون كو فورنيسور خلصت السوسيتي دو ترونسبور كانت بالنسبه ليا اون شارج سي بيان سجلنا في الديبي ترونسبور سو فونت ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. ولكن من استفدت هاد لا فاكتور الثانيه والكليون غيخلص ليا هاد الترونسبور والتي في ديالو سا دير بالنسبه ليا انا هاد الترونسبور والتي في ما بقاوش بالنسبه ليا ما نخلصهمش انا سي بيان لا شارج تانولات لان علاش لان رديت فلوسها والتي في اللي كنت خلصتها حتى هي رديت فلوسها. الوغ في هاد الحاله شنو غندير لانولاسيون هنا تو سامبلومون شنو غتكون بالنسبه للفورنيسور غتكون اون انولاسيون ديال لا شارج و التي في داكشي علاش هاد لي كونط هادو اللي كنا حطيناهم في الديبي بيسكو غنتخلصوا من عند لو كليون شنو تندير لهم تو سامبلومون تنانوليهم يعني فين تنردهم الكريديك بحال غنمسحوهم حنا تنعرفوا باش تنحيدوا شي حاجه من لا كونطابيلتي تنديروا الانولاسيون سا كلار. اذا هذه اون شارج كانت عندي ومن بعد استرجعتها من عند لو كليون ما بقاتش الوغ تو سامبلومون شنو غندير لها الانولاسيون. الوغ في هذه الحاله اون دوا كريديتي هذا لو كونت دابا ملي كنا في الاول درناهم في الديبي دابا من غنصيفطوا لا فاكتور وغنتخلصوا فيهم شنو غندير لهم اون دوا لي كريديتي. الوغ اون كريديتي لو كونت اللي هو ترونسبور سور فونت et on doit créditer bien sûr le compte اللي هو état TVA récupérable sur charge لان بالنسبه لينا هادو ما غيكونوش اون شارج لان استرجعنا الفلوس ديالهم ساكلار. وثاني حاجه ماشي برودوي راه ماشي دخلت منه الفلوس لا راه ماشي برودوي باش ما يقولش استاذ لا حكا فاش ردينا من هاد الكوتي راجعوا برودوي ما عمرهم غيرجعوا برودوي هي غير اون شارج وتانولات ما بقاتش ساكلار. الوغ بور سا اون دوا لي كريديتي اي توجور لا TVA تتبقى 14% في كاع الحالات تتبقى في هذه الحاله هذه طبيعه الحال اللي تنهضروا عليها اللي هو لو ديبور لا تي في ديال الترونسبور تتبقى ب 14%. سي بيان علاش هنا لان اولا تنتعاملوا مع اون سوسيتي دو ترونسبور سي كلار. ثاني حاجه بالنسبه لنا الفورنيسور هنا ما عندوش الربح ما عنده حتى برودوي غير ديك الفلوس اللي خلصها للسوسيتي دو ترونسبور في بلاصه الكليان تيرجعها من عنده تيسترجعها من عنده. اذا هنا ما عندوش نهائيا الربح في الترونسبور. Pour ça, la TVA ديالنا تتبقى ب 14%.
C'est clair? Alors on passe maintenant pour la comptabilisation de la deuxième facture. ولكن قبل نهضروا على شي لو كليون قبل. الوغ بالنسبه لو كليون تو سامبلومون عادي يعني ناخذوه هكذا. بالنسبه للكليون شنو غادي يخلص؟ غادي يخلص اولا يعني السلعه اللي شرا، ها الاشا دو مارشانديز، و تي في على السلعه اللي شرا، و الترونسبور و تي في ديال الترونسبور اللي يخلص عليه لو فورنيسور. سي بيان. اذا السلعه اللي شرا هذيك باينه سي اشا دو مارشانديز ولا اشا دو ماتيير، المهم لي زاشا ديالنا تي في ديالهم ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. بالنسبه لو ترونسبور بحال الحاله اللي شفناها، لان بالنسبه للكليون ديما هو شاري، اذا داك الترونسبور اللي خلصو راه ترونسبور سور اشا. الوغ شي لو كليون اون دوا ديبيتي لو كونت دو شارج اللي هو ترونسبور سور اشا، و تي في عليه اللي هي بيان سور لان بيسكو هو شارج، الوغ غتكون عندنا ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. وهادو دي شارج غيكونوا عندنا بالنسبه للترونسبور راه شارج، وبالنسبه للتي في غادي يكون عندنا في الديبي، وفي الكريدي غيكون موين دو بايمون باش خلصناه. عطيناه اسبيس راه كاس، عطيناه شيك راه بونك، ما عطيناه والو راه غيبقى يتسنى اون طون كو فورنيسور. سي بيان. اذا هنا غندوزو لا دوزيام فاكتور ديالنا لي صيفطها دابا الفورنيسور بسي. سي كلار. اللي كنخلص ترونسبور غيصيفطها لو كليون ديالو غاما. الوغ شنو حط ليه في لا فاكتور؟ حط ليه المونطون بروت ديال لي مارشانديز 60000 درهم، تي في على المارشانديز، والترونسبور اللي كنخلص بلاصتو شفتوه 500 درهم، والتي في على الترونسبور. لاحظوا هنايا شحال خلص هاد الفورنيسور للسوسيتي دو ترونسبور؟ خلص ليها 500 اور تاكس 500، وشحال حسب عليها الكليون 500، والتي في 70 وهنايا 70. سافدير هنا ما زاد عليه حتى ريال، نفس المونطون اللي خلص لا سوسيتي دو ترونسبور هو نفسه اللي حسب على الكليان ديالو. الوغ في هاد الحاله شي لو فورنيسور بالنسبه للترونسبور il suffit de contrepasser les écritures يعني ندير لهم الانولاسيون، وبالنسبه لو كليون تنديرو ترونسبور سور تنديبيتيو لو كونت ترونسبور سور اشا و ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. الوغ كيما قلت بالنسبه لهاد الحاله اون دوا كونستاتي بعداك شي لو فورنيسور الحاجه اللي هي برينسيبال. الله يرضي عليكم راه بلوبار كيما قلت لكم تيبقاو يديوها في لاكسيسوار خايفين من ترونسبور وتيصدقوا ما تيسجلوش البرينسيبال. الوغ هنا عندنا لاكتيفيتي برينسيبال بيان سور بالنسبه لو فورنيسور اللي هو الفون دو مارشانديز. قبل ما نسجلوا الفونت اول حاجه ديما كما تنصح بها نبداو بلا دات اللي هي لو 15 5 2011. اذا اول حاجه غنسجلوها اللي هي الفونت دو مارشانديز اللي كانت ب 60000 درهم. سي بيان. اي انسي غنسجلوا ايتا تي في فاكتوري بيان سور اللي هي على المارشانديز، هذه ديال المارشانديز لان بالنسبه لينا الفون دو مارشانديز سي ان برودوي اللي هو 7111 اي ايتا تي في غادي فاكتوري اللي غتكون على هذا البرودوي اللي هو الفون دو مارشانديز 4455. اذا هنا غنسجل ايتا تي في فاكتوري المونطون ديالها شحال غادي يكون؟ غادي يكون بالنسبه لنا 12000. سي بيان. الوغ هنا لاحظوا التي في ما غنجمعوهمش لان غيكونوا بالنسبه لنا مختلفين. سي بيان. هانتوما غتعرفوا علاش. الوغ دوزيام ايتاب اللي غادي نديرها اللي هي الانولاسيون ديال هاد ليكريتور. سي بيان. لان علاش بالنسبه لنا هاد الترونسبور احنا كنا خلصناه في الاول كان عندنا اون شارج، دابا غير ريكوبيروه من عند الكليون ديالنا، بيسكو غير ريكوبيروه من عند الكليون ديالنا اذا هاد لا شارج غادي تانولا. الوغ بور سا خصنا نسجلو هنايا ترونسبور فين في الكريدي لان سي اون انولاسيون ترونسبور سويفونت 61426. سي بيان. وغادي نانوليو حتى التي في اللي هي ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج حتى هي غتولي في الكريدي. لاحظوا في الاصل كانوا عندنا في ديبي في الاصل ديالهم، ولكن هنا بالنسبه لنا سي اون انولاسيون. علاش؟ لان ما بقيناش حنا غنخلصوهم ريكوبيرانهم من عند لو كليون ديالنا. الوغ هنا 3 4 5 5 2. الوغ بالنسبه للترونسبور فيه 500 درهم نفس المونطون، وبالنسبه لا تي في ديالو سي 70 درهم 70 درهم. بيان. الوغ لاحظوا هنا علاش ما جمعناش لي تي في لان هاد التي في هذه اللي عندنا الاولى راه على لي فونت، هذا سي ان برودوي اذا تكون عندنا تي في فاكتوري، ولكن هاد التي في الثانيه هذه على الترونسبور، وهنا الترونسبور كان عندنا اون شارج اذا غتكون ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. الوغ تو سامبلومون كما قلت لكم هنا ما نفكروش بزاف، هذه سي اون انولاسيون ديال واحد لا شارج اللي كنا خلصناها ومن بعد استرجعناها من عند لو كليون ديالنا. سي بيان. الوغ هاد الفونت و التي في و الترونسبور و التي في ديالو شكون اللي خصو يخلصهم؟ خصو يخلصهم لينا لو كليون. سي بيان. اذا هنا بيسكو ما عندناش ان موين دو بايمون في ليكزارسيس ديالنا ما عطينا حتى موين دو بايمون، اذا غنعتبروا هنا اوبيراسيون اللي هي ا كريدي. اذا هاد المونطون كامل غنسجلوه على من على لو كليون ديالنا. اذا هنا هادشي كامل غنبقى نتسالوه لو كليون ديالنا نديرو السميه ديالو
3 4 2 1 سميت لو كليون ديالنا سميتو غاما في هذا ليكزارسيس غاما سي بيان. لا فاكتور ديالنا هنا سي لا فاكتور نيميرو 19 هي لا ريفيرونس ديالها فاكتور نيميرو 19. Est-ce que c'est ça clair? Alors, faites très attention, كما قلنا هنايا بالنسبة للكريتور الأصلية فاش أنا أون طون كو فورنيسور لأن هو بسي خلص الترونسبور على الكليون ديالي سجلته في ترونسبور سور فونت ايتا تي في ريكوبيرا سور شارج من بعد من استرجعته من عنده تو سامبلومون لاحظوا درنا الانولاسيون هاد لي زيكريتور اللي كانوا عندنا في الدي بي هنايا رديناهم للكريدي سي كلير. Alors on passe maintenant chez le client. Alors بالنسبة لو كليون تو سامبلومون غيخلص هادشي كامل. إذا هنا غنسجلو بالنسبة ليه achat de marchandises سي بيان. إذا هنا تقريبا راه غناخدو نفس هاد لي زيكريتور إذا باش ما نكثروش علينا يكونوا تقريبا نفس لي زيكريتور. لاحظوا راه تقريبا علاش انا بغيت ناخذ الارتيكل كامل لان غيكونوا نفس لي زيكريتور لان بالنسبه لو كليون ما تيكونش عنده شي تغيير كبير ولا ما تنقول ما كاينش حتى تغيير لان اون فوا تيخلص الترونسبور ديما عنده ترونسبور سور اشا. الوغ هنا غنبدلوا لا دات بيان سور لو 15 5 2011. الوغ في هذه الحاله بالنسبه لنا المونطون بروت اللي بعنا به لي مارشانديز نمسح لكم هادو باش ما يتلفوكمش نهائيا. Alors, achat de marchandises, le montant ديالنا بشحال شريناهم ب 60000. Transport sur achat لأن هذا بالنسبة لو كليون. Alors, لو كليون هو اللي تيخلص ترونسبور هنا الفورنيسور إذا بالنسبة ليه هو ترونسبور سور achat. سي بيان بشحال ب 500 درهم. وهنا لي تي في غنجمعوهم علاش؟ لأن بالنسبة لينا لاشا شارج هاهي الكلاس 6 والترونسبور سور achat حتى هو شارج. اذا لي دو شارج بجوجهم دي شارج اذا غتكون عندهم نفس التي في اللي هي ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. اذا غنجمعوا 12070 غتجينا 12070 بالنسبه للتي فيات بجوج التي في ديال لاشا د مارشانديز و التي في ديال الترونسبور بيسكو حنا ما كانش عندنا ان موين دو بايمون باش غنخلصوا. اذا هنا غيبقى يتسنى الفورنيسور ديالنا اللي سميتو بسي شفتوها الفورنيسور بسي غيبقى يتسنى هاد المونطون هذا اللي هو في هاد الحاله هادي 72570 لا ميم شوز ساكلار هنا لو كليون 72570 راه نسيت ما حطيتهاش هنا 72570 بيان. الوغ لا فاكتور نيميرو 19